السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم عندنا لانجيكسيون ايسونس، غنديرو التتمه ان شاء الله. وقفنا في لي ديفيرون مونتاج ديال سيركوي داليمونطاسيون، نديرو التذكير. اليوم عندنا البومب اميرجي. بعد ما تكون البومب داليمونطاسيون اميرجي في الريزيرفوار، وكيكون الفلتر كاربيرون، لا رومب، لانجيكتور، ريغولاتور دو بريسيون برا ديال الريزيرفوار. وفي الفاز الثانية كنلقاو البومب اميرجي تاهي في الريزيرفوار، ولكن ريغولاتور دو بريسيون اميرجي في الريزيرفوار، ماشي على برا، اميرجي في الريزيرفوار. كيجي لا بريسيون من الريزيرفوار من الروتور. وكنلقاو بومب اكسترن، تيك البومب كتكون على برا ديال الريزيرفوار، والريغولاتور تيكون ريغولاتور دو بريسيون هو تيكون برا الريزيرفوار في لا رومب، في الروتور ديال لا رومب. لا بومب ايسونس، غنشوفو لي كومبوزون ديال البومب ايسونس وعاد لا فونكسيون ديالها. لا بومب داليمونطاسيون ولا بومب ايسونس كتكون من ريزيرفوار، بلاصه زعما الريزيرفوار فين كتكون. بومب كافاج، لا كريبين، 3 لا كريبين، 4 كابتور دو نيفو دويل، 4 الكابتور دو نيفو كيعبر لنا نيفو ديال الويل، 5 بوي دو جوج، لا جوج الى عمرات مثلا كتكون طالعه، وإلا كان خاوي الريزيرفوار كتعود. وريغولاتور دو بريسيون كيشيتي لا بريسيون إلا طلعت. هادو هما لي كومبوزون خوتي: ريزيرفوار، بومب دو غافاج، لا كريبين، كابتور دو نيفو دو كاربيرون، بوي دو جوج، régulateur de pression. Le rôle du circuit d'alimentation: il fournit un débit constant de carburant au circuit d'alimentation. La pompe كتفورني واحد الديبي كونستون ديال الكاربيرون سيركوي داليمونطاسيون. هي كتعطي غير ديبي ديال الكاربيرون باش يطلع لا رومب، يتفلتر في الفلتر ديال الكاربيرون ديال الكاربيرون، ويطلع لا رومب. كتعطيه هي ديبي باش يطلع، ما كتعطيش بريزي. لا بومب الكاربيرون كتعطيها ديبي، كاع لي بومب كيعطيو ديبي. نشوفو لي كومبوزون ديال البومب ايسونس. عندك élément de pompage A, élément de pompage B, moteur électrique C, couvercle de raccordement. عندك A, arrivée de carburant، جوج clapet de sécurité، 3 l'induit، 4 inducteur aimant، 5 clapet anti-retour، 6 sortie de carburant. النومبر 1 كيجي فيه الكاربيرون واللي فيه بالزرق، وستة هو فاش كيخرج الكاربيرون واللي بالخضر، لاسبيراسيون والرفولمون. اي بومب كدير لاسبيراسيون والرفولمون. هاد فلتر كاربيرون نشوفو لي كومبوزون ديالو، كيتكون من زيليمون دو فلترون بابيي. الكارتوش كيتسمى كيكون هو اما ديال الصفر بالكارتوش، واما تيكون حديد هو تيكون برا ديالو الحديد. طامي كتكون لاريفي ديال الكاربيرون، وهنا تكون السورتي ديال اليمنى، الجهه اليسرى كتكون لاريفي ديال الكاربيرون، الجهه اليمنى كتكون السورتي ديال الكاربيرون. غنشوفو الفونكسيون ديالو. son rôle est d'assurer au système d'injection un carburant exempt tous les impuretés pouvant endommager le système. الفلتر ديال الكاربون تيفلتري ليسونس الا مثلا كانت فيه شي اوساخ اللي غيخسرو الموتور، اللي غيدوزو مثلا الكومون راي والريغولاتور دو بريسيون. دوك الاوساخ كيفلتريهم الفلتر ديال الكاربيرون. نشوفو ريغولاتور دو بريسيون لي كومبوزون ديالو: راكورد، روسول، 3 بورت كلابي، 4 ممبران، 5 كلابي، 6 اريفي دو كاربيرون، 7 سورتي دو كاربيرون روتور. هادو هما لي كومبوزون ديال ريغولاتور دو بريسيون: راكورد، كوليكتور دادميسيون، روسول، بورت كلابي، ممبران، كلابي، اريفي دو كاربيرون،
سورتي الكاربيرون. رقم 6 هي فين يدخل الكاربيرون. رقم 7 هي فاش كيتشيتا لا بريسيون، كتطلع لا بريسيون كيتشيتا كيخرج. Régulateur de pression, la fonction dialon, il a pour fonction de maintenir une pression constante dans le circuit d'alimentation et de permettre de retirer l'excédent de le carburant. دابا البومب d'alimentation في ليسونس كتدفع. دابا في لا رومب كومين، لا رومب d'alimentation، الى مثلا بقى كيتصيفط الكاربيرون ليسونس، بدا كيتصيفط تبقى تعمر هذيك لا رومب، كتعمر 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 حتى لا بريسيون ديالها كتطلع. والريغولاتور دو بريسيون كيشوف ديك البريسيون طلعت، كيانفورمي الكالكولاتور كتانفورمي الريغولاتور دو كابتور دو بريسيون، تي انفورمي الكالكولاتور باش تانفورمي الكالكولاتور تشيتي لا بريسيون. نشوفو لانجيكتور و لومبلاسمون فين تيكون. سوباب دادميسيون باش تيتانجيكتا كدير لاسبيراسيون. L'injecteur, la rampe d'alimentation, collecteur d'admission. نشوفو لي تيب ديال لي زانجيكتور. كاين انجيكتور اتيتون، انجيكتور نواي. انجيكتور اتيتون هو اللي تيكون عندو واحد تيطونا من التحت، غتحل سميتها بحال واحد البيه. و نواي تيكون غارق. انجيكتور تيكون غارق هو. أولا عندنا فلتر، جوج كونيكتور، 3 انغولمون مانيتيك، 4 روسول دو رابيل، 5 نوايو مانيتيك، 6 ليغوي، 7 تيطون، 8 لاريفي دو كاربيرون. 8 تما فين كتدخل الكاربيرون فين كيدخل. هادو هما ديال التيب ديال لي زانجيكتور. الا قالكم في الامتحان شنو هو التيب ديال لي زانجيكتور، قول لهم اتيتون انواي. هذا خوتي نهاية ديال الحلقة اليوم. ان شاء الله الحلقة الجاية غنديرو التتمة ان شاء الله. وشكرا للاستماع ديالكم، والى اللقاء خوتي.